حياكم الله متابعينا مشاهدينا. مثل ما تشوفون اليوم غرفة ام ستة ابواب، طابق واحد. الصبغ مالته يكون off white، off white شوكليتي درجة اولى، بالاضافة للذهبي الارماني، الذهب الارماني. نجارة كلها عراقية، شغل عراقي، تصميم عراقي. تتكون الغرفة من كنتور 3 امتار ونص والارتفاع 250، الزاوية متر في نفس الارتفاع الكنتور. نبدأ بالكنتور. كنتور نقدر نفتحه، عندنا هنا تحكم كنتور رف وتعليق، بالإضافة double مجر، double مجر. عندنا باب الوسط، رفع عندنا هنا مجر وسط، عندنا الباب الطرفانيات، رف وتعليق، رف وتعليق. عندنا الزاوية متر ارتفاع 250، باب وتعاليق ملابس، بالإضافة المجر. الشرباية تتكون من ثلاث كومنات، ثلاث مجرات، العفو، مجرات، ثلاث مجرات، ثلاث مجرات. بالإضافة للجام البقلاوة، الدوشمة تكون جلد. عندنا هنا حياكة وهنا قماش، قماش شامل. الكشن مترتين، متر وستين، بالإضافة double كشن يعني قطعتين. هنا عندنا راس الناصري، هذا الدبل الثاني. عندنا الميز الجزانة double باب، ميز تواليت، باب مجر، بقلاوة، جام الوسط طبيعي بقلاوة، نجارة عراقية 100%. النقش يكون كله CNC. بالنسبة للدواخل صاج 5 ملم اصطناعي، شغل درجة أولى إن شاء الله.